أنا قررت أنتقم، حتى لو هغتصب الجثث والأموات. كلام ممكن تفتكره من فيلم خيال علمي لمخرج سادي حقير، أو يمكن لو سمعت الجملة دي من شخص هتشفق عليه وتتعجب إن إزاي مستشفى الأمراض النفسية مش شايفة شغلها كويس. ويمكن تقول إن جملة زي دي تتقال في قعدة شباب ما شافوش ب2 جنيه تربية. بس خليني أقولك إن أنا واعي لكل اللي بقوله، بل وعارف بدايته فين ونهايته فين. وبلاش تعيش في دور مدعي الفضيلة اللي بيتقزز من شرور البشر. انت نفسك بتتمنى تقتل، سواء شخص بتكرهه او مراتك او حد بيضايقك في حياتك، ويمكن حابب تجرب لذة القتل. بس اللي منعك يا صديقي مش مبادئك، انت ما عندكش مبدأ اصلا. اللي منعك هي الحاجة اللي الكلب بيشم ريحتها جواك. ايوه، اللي منعك هو الخوف، سواء خوف من الشرطة او من اهل القتيل. اما لو حد ضمن لك انك هتقتل ومحدش هيقرب منك، وقتها كل الموازين هتتغير في بالك، وقليل قوي اللي هيرفض عشان الدين والمبادئ. وانا كنت عارف السحر اللي بيقضي على الخوف جواك ويخليك تعمل اي حاجة وانت بتستمتع مهما كانت الحاجة دي، حتى لو هتعتدي على الجثث. فكرة انك تنطرد من شغلك محتاجة 1000 دراسة ودراسة على نفسيتك اللي بتتغير وتسود من جوه لأبعد مدى. وكمان انا ما بشتغلش في شركة كبيرة عشان تطردوني، انا مجرد طربي بشتغل وبحرس مجموعة مقابر. بقالي اكتر من 6 سنين في المكان ده، اتعودت على رفقة الاموات والنوم معاهم ليل ونهار. وصدقني لما اقولك ان رفقة الاموات مريحة جدا من معاشرة الاحياء. وبما ان انفصلت عن الحياة وبقيت في عالم تاني، عالم من الصمت بتغلفه ريحة الموت، فكان الحشيش والافيوم هو الاقرب لقلبي من كل حاجة في الدنيا. حاجات بتخليك تتقبل اي واقع انت ممكن تكون فيه مهما كان، بيخلوك مبسوط ومش شايل اي هم، وبيعلوا سقف خيالك ويخليك منتبه دايما. وبقيت يوميا بجيب من ناس جنبنا ومقضي وقت كله في المقابر. جيت جنازة بدفن الميت، ما جيتش اديني قاعد ومفيش اي جديد، لحد ما جه المسؤول في مرة عن المنطقة للتفتيش. وطالما هو جاي يفتش ففي حد مبلغ ان بعمل حاجة غلط. وطبعا جه بالليل ولقاني قاعد في اوضتي وسط عواميد الدخان. والأسوأ ان وقتها كنت مأجر بنت من عزبة جنبنا، كانت بتجيلي كل شهر مرتين عشان ادلع نفسي. وقتها بصلي بغضب ومشي. تاني يوم بعتله ورحتله مكتبه عشان الاقي حمدان معاه، وعرفت ان حمدان اللي عامل فيا الفصل ده عشان يمسك ابنه المقابر. وانا اضطرت لان كان ماسك المقابر اللي في البلد اللي جنبي. وبدون رغي كتير اتفصلت من الشغل لان مهمل في شغل وممكن اتسبب في كوارث. واتهددت انه هيتبلغ عني، وبقيت مرمي في الشارع ماليش بيت اصلا لان كنت مكتفي بالاوضه اللي في المقابر. وبدأ الغل ياكل في قلبي ناحيه حمدان والمشاف. انا مستاهلش اللي حصل فيا ده، انا مظلوم. ما هم كلهم بيشربوا وبيجيبوا ستات، هي جت عليا. فضلت يومين قاعد في بلد قريبة بتحرك من قهوة لقهوة وانا مش عارف انا ممكن اعمل ايه. في النهاية رحت للي كنت بجيب منه وطلبت اشتغل عنده، وفعلا شغلنا عنده خدام، اعمل له شاي، ارسله حجر، اروح اوصل بضاعة هنا او هنا. ذل بعد ما كنت حر نفسي والدنيا معايا كويسة. وفي ليلة واحنا سهرانين سمعته بيقول: انت عرفت يا صابر ان الواد محمود بن حمدان مسك المقابر بتاعت العزبة بدلك؟ ورغم ان كنت عارف اللي هيحصل بس جسمي ولع من الغضب. نار كانت بتاكل فيا، وفضلت طول الليل اشرب عشان انسى، لدرجة ان شديت سطرين يعني بودرة. وبدأت وقتها في خيالي اشوف نار وحكومة وحمدان وابوه بيصرخوا من اللي بيحصل فيهم. ومع الخيال الواسع اللي سببتهولي الزفتة اللي شربتها، اتكونت في ذهني فكرة خلت ابليس يجمع شياطينه يقفوا يسقفولي عليها. فعلا الانسان لما بيسمع لنفسه بيبقى اسوأ من الشيطان. وفضلت راكب المقابر والاموات اللي بيدخلوا يوم بعد يوم بعد يوم، لحد ما جيت للفرصة. واحدة ست ماتت وهتدفن النهاردة، بيقولوا انها ماتت بسبب الفيروس المشهور، بس اياك تكون ماتت مقتولة. حتى انا لازم انتقم. في نفس اليوم بالليل خدت معايا اجنة وشاكوش ورحت على المقابر، مكان مهجور مفيش فيه صريخ ابن يومين. ومحمود بن حمدان قاعد جوه تلاقيه مسطول. دخلت اجري بين حارات المقابر وانا بنهج،
بس ما كنتش خايف لاني شربت كتير قوي، شربت لدرجة ان كنت مستمتع كأني بمثل فيلم اكشن. وفعلا وصلت للمقبرة اللي كنت عارف مكانها قبلها. 3 ضربات بحرفة واتكسر القفل خالص، وحسيت احساس رهيب. دخلت القبر ولقيت الست في كفنها مسطورة بستر الموت والكفن، ودخلت زي الشيطان. شلت الجثة وطلعت بها برا المقبرة وفكيت الكفن وشفتها قدامي، ووقتها حسيت بالشيطان بيغمى عينيا من فظاعة اللي هعمله. بس انا كنت اكثر من الشيطان، وانتهكت حرمة الجسم الميت، واللي شربته قدر يخليني استمتع باللي بعمله وكأني في عالم تاني. وخدت اللي انا عايزه منها، وجي وقت الانتقام. شوية بنزين على الجثة وولعت فيه، وفي لحظات كنت بهرب من المكان كله. يلا يا حمدان انت وابنك والمشرف، احلى ورطة مع الحكومة واهل الست الميتة. ورجعت تاني مكاني وبدأت اشرب اكتر واكتر. بعض الناس شافوا الدخان اللي جاي من المقابر وجريوا على المكان عشان يشوفوا اللي بيحصل، وكانت الكارثة في انتظارهم. بلغوا الشرطة اللي جت فورا عشان ممكن تحصل مجزرة لو اهل الست وصلوا قبلهم، ممكن يحرقوا المقابر باللي فيها. وبدأت سلسلة من التحقيقات الضخمة وتفريغ لكاميرات المراقبة للمحلات اللي حوالين المقابر. وطبعا اسم المجرم اتذكر انه اتطرد من اسابيع من الشغل، وممكن يكون هو اللي عمل كده. واللي كل الناس متأكدة منه ان الحكومة لو عايزة تجيب فلان هتجيبه. استدعاء لكل المسجلين، وببساطة دلهم شخص على المجرم اللي كان بيشتغل. وقبضت الحكومة على المجرم اللي فوجئ بنفسه بين ايدين افراد الشرطة. احد المخبرين بيقول ان الزنزانة اللي اتحبس فيها المجرم بتيجي منها صرخات غريبة بالليل، كانت كأن في حد بيولع فيه، لدرجة ان العساكر بتاعة الحراسة بقت مرعوبة تقرب من الزنزانة. وفي كلام بيتقال ان الراجل جسمه فعلا بيتحرق وهو عايش، كأن في حد بيعذبه بالنار جوه الزنزانة. الراجل في خلال ايام بدأ جسمه يسود ويتحلل بطريقة غريبة. البعض بيقول ان العقاب الالهي هينزل قريب قوي، والاسباب كتير قوي ان الشخص ده يشوف الجحيم في الدنيا قبل الاخره. منها انه عبث بعالم الاموات وانتهك حرماتهم، ومنها انه دخل لمعقل ارض الجن والشياطين، وقبل كل ده انه حارب رب السماوات والارض وعمل جريمة بشعة، وانه جهنم بتسعر لكل اللي بيحارب ربنا في ملكه. اما بخصوص السؤال اللي سأله البعض، عملت ايه الست دي في حياتها عشان يحصل معها كل ده؟ مش شرط خالص تكون عملت حاجة، بل ممكن يكون البلاء ده سبب انها تدخل الجنة او مكانتها تترفع في الجنة. الله اعلم بحال عباده، وهو الحكم العدل. فبلاش تظن اطلاقا في شخص بقى في عالم البرزخ، وما تنساش ان اللي بيشربه هو كان السبب والسبيل الاكبر للهلاك في الدنيا والاخرة. وكانت دي نهاية حكايتنا. بشكر كل اللي وصل معايا في الفيديو لحد هنا، وما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.